إن صح التعبير، واعذرني على جسارتي، الاتكاء فقط على أصول المذاهب الأربعة رحمة الله عليهم جميعا ليس صوابا، بمعنى أن إيقاف روح الاجتهاد في الأمة أضر بها. نحن نعلم أن مالكا والشافعية وأحمد وأبا حنيفة أفذاذ ورجال وعلماء وربانيين، ونسأل الله أن يحشرنا معهم، لكن لا يعني أن الله جعل الحق محصورا فيهم. أنا أعلم أنه لا أحد نظريا يقول بهذا، لكن ليس المعول عليه المسألة النظرية. هل تعتقد أصلا أن أهل أنه نطلع بمذهب جديد؟ أعفيني من الإجابة. أهلا، هذا فنجان من 8 وأنا عبد الرحمن أبو مالح. هذه الحلقة مع أبو هاشم صالح المغامسي، وهي حلقة أقدر أقسمها إلى 3 أقسام. أولها هي شخصية وتكون أبو هاشم، من هو؟ ليه درس اللغة العربية واختارها تخصصا له؟ وليه ما درس الماجستير والدكتوراه؟ له رأي حاد في المنظومة الأكاديمية، ولعلها اللي دعته للتوقف عن المسير في السلك الأكاديمي النظامي. والثاني هو موضوع بدأناه مع عبد الله السفياني، لكن اليوم من جانب مختلف. مع عبد الله كان نقد الخطاب الديني، اليوم هي محاولة لفهم مشكلة الخطاب الديني الحالي وفهم الحل البديل المقترح. هل أصلا صح فكرة تجديد الخطاب الديني ولا هي تجديد الدين؟ فتجديد الدين موجود من قديم، فهو حديث هم بناء مساحة جديدة لخطاب ديني معتدل في ظل غياب الخطاب الديني. وأما الثالث فهي حديث فيما أحب العرب، الشعر. فالمغامسي يحب شوقي أيما حب، يقول أن العرب ما اجتمعت على شيء مثل ما اجتمعت على أن أمير الشعراء أحمد شوقي. وبما أن هذا رأيه الصريح في شوقي، فكان ودي أعرف رأيه الصريح في سعد بن جدلان وشعره، وفاجأني. قبل أن نبدأ ودي يكون هذا البودكاست أفضل بودكاست، ودي أنه يكون كذلك بالاقتراح والتوصيات سواء للضيوف أو المواضيع أو حتى على الإعداد أو التقديم. فكرموني بالتوصيات على أبل بودكاست أو على بريد البرنامج فنجان@8.com. أما الآن لنبدأ. اللي كنا في نقاش قبل الحلقة وش تعرف نفسك؟ في تعريف رسمي وفي تعريف بيني وبين الله. التعريف الذي بيني وبين الله: عبد أنعم الله عليه، ستر معايبه وأظهر محاسنه. والتعريف الرسمي: الاسم صالح عواد صالح المغامسي، تعد قبيلة المغامسة من بني سالم من حرب، تسكن المدينة المنورة، ولدت في قرية اسمها الخيف، تبعد عن المدينة قرابة 100 كيلومتر، دونها ودون بدر 40 كيلو. مكثت فيها 2 لا أذكر منهما شيئا، ثم انتقل والدي رحمه الله إلى المدينة ومعه أختي الكبرى أم أحمد ووالدتي الكريمة أم صالح، وسكننا في حي غير بعيد عن الحرم النبوي يسمى باب الكومة. هناك نشأت وترعرعت مرحلة ابتدائية، سنة أولى في مدرسة اسمها حسان بن ثابت، ثم انتقلت إلى مدرسة غير بعيدة عن المنزل اسمها المدرسة الناصرية وتخرجت فيها، ثم انتقلت إلى مرحلة متوسطة سعيد بن المسيب، ثم انتقلت إلى المعهد العلمي بناء على رغبة الوالد. المعهد العلمي شؤون دينية، وكان رغبة الوالد أن يعني يظهر فيه شيء من ذلك، لأن الوالد كان يعني توفي وهو على سيرة طيبة، يعني منذ أن نشأ شابا إلى أن ختم له بخير، يعني ما كان يعني كان طوال حياته ما شاء الله لا قوة إلا بالله رحمة الله عليه مستقيما محافظا. وتخرجت منه وهي من المعهد العلمي بعد 3 سنوات، تلحقت بكلية التربية قسم اللغة العربية 4 سنوات، تخرجت في 1405، يظهر لي أنه كان في شهر رجب أو شعبان ما أشبه هذا. مكثت مدرسا في المرحلة المتوسطة
7 سنوات، مدرسة يقال لها كعب بن مالك. انتقلت إلى المرحلة الثانوية مدرسا اللغة العربية عام 1412. 413 عينت مشرفا تربويا، كان قديما يسمى موجه ثم يسمى مشرفا تربويا في إدارة تعليم منطقة المدينة المنورة. عام 18 هجري انتقلت إلى كلية المعلمين بدرجة معيد، وتخرجت أو تقاعدت وأنا معيد من حيث الدرجة العلمية، يعني لم أستفد يعني وظيفيا ولا ماليا من هذه الحقبة، وقد امتدت أكثر من يعني قرابة 18 عاما. 18 سنة وأنت معيد؟ أي يعني مدة طويلة، منها عام 28 بعد 10 سنوات عينت مدير مركز البحوث وأنا على ملاك الجامعة معيد. تقاعدت في عام 38 جامعة طيبة؟ جامعة كانت كلية المعلمين ثم انتقلت إلى جامعة طيبة. يعني 20 عاما وتقاعدت، يعني تقاعدت وأنا معيد. ليش ما كملت؟ ليه؟ حاولت، يعني أتيت هنا إلى الرياض، درست جامعة الملك سعود عام 1419، أخذت السنة المنهجية ثم لم أكمل. يعني ما أنا يعني لم أعطى حظا في الكتابة. يعني ثاني شيء لم أكن مقتنعا أنا أصلا بقضايا رسائل الماجستير والدكتوراه هذه، إلى الآن ما زلت غير مقتنع بها. يعني وش قناعتك فيها؟ يعني تأخذ وقتا زمنيا طويلا من أجل شيء يسير جدا، يعني المحصول العلمي أقل، غير الشهادة مسألة أخرى. يعني هو يصبح حامل الماجستير ثم للدكتوراه صاحبها، لكنه ما أعتقد أنه في علم أو مجال تفرغ له نفسك 5 سنوات، يعني لا يوجد بحث عقليا. يعني أنا أستطيع في ال5 سنوات هذه أن أتجاوز أشياء كثيرة في العلم، يعني ما أحتاج أنا 5 سنوات تحت رقبة أستاذ أعلى مني يعني أتردد عليه أكتب له شيئا في موضوع بحث واحد وأسافر أقطار من أجلها. أعتقد أن هذا، يعني أنا أعتقد أنه أنا وجدت في المرحلة الزمنية تفرغت فيها للقراءة والفهم والمدارسة والمشاركة والحضور عند الأكابر وأمثالهم أضعاف ما يمكن أن يحصل عليه من نالوا درجة الدكتوراه والماجستير، على الأقل في كثير من الفنون يعني العلمية. بس ما تعتقد أنها تساعد طالب العلم على ضبط البحث العلمي ومعرفة كيف؟ لا تحتاج إلى مثل هذه المدة، على الأقل في بلادنا. ليه؟ في بلادنا يطيلونها، يعني جامعاتنا الحق أنها مقصرة في هذا الشأن تقصيرا كبيرا. يعني أنا رأيت هذا عيانا. يعني أنا أذكر مرة اسم العمادة كان اسمه عمادة الدراسات العليا، ثم كلية الدراسات العليا، فهذه عشان تكتب على غلاف بحث ثانوي، يعني تبدلها وتخرجها وتطلعها وغيروا البحث ويعرض على رئاسة القسم غير، أحيانا من أجل حرف جر حتى يجتمع القسم مرة أخرى ويجيزوا تلك الأوراق يحتاجون إلى أمد طويل. ثم الحقيقة يعني النتيجة يعني لا يغضبون مني. مثلا أنت الآن ما الذي يحصل في المناقشة؟ الطالب يقرأ والمشرف يقرأ والمناقش يقرأ، افتح صفحة كذا افتح صفحة كذا. أنا أعتقد أنك حتى تعطي أحدا ما الشهادة العالية عالمية الدكتوراه، أنه يأتي إلى وقت المناقشة ثم يطلب منه إغلاق الرسالة. قل لنا ما هي رسالتك في نصف ساعة، وإذا كان تخصصا شرعيا أو أدبيا ينبغي أن لا يلحن، تكلم بالفصحى، هذه آلة هذا العلم، فإن كان يجهل آلة العلم كيف توصل إلى هذا العلم؟ فإن قالها ملخص: أنا مكثت 3 سنين بإشراف الدكتور فلان أبحث في مسألة كذا، تبين لي كذا، تبين لي كذا، وجدت من المعضلات كذا، رجحت كذا لسبب كذا، يقنع الناس في ساعة إلا ربع، يقنع الناس. إن استطاع أن يقنع الناس ويقنع اللجنة هبوه ما تشاء. أما غير ذلك أعتقد أنه، ولذلك يعني أنا يعني جلست مع كثير، وأنت أكيد وغيرك فعل، يعني مع من حصلوا على بعض طبعا ليس الكل، بعض من حصل
على شهادة الدكتوراه. أما إذا فرعته ميمنة أو ميسرة توقف، وبعضهم حتى لو كلمته في تخصصه أن يجيبك. وليس المقصود الآن، قد يأتيك أحد الآن كردة فعل يقول الرجل لم يحصل على ماجستير الدكتوراه، فهذه كلمة أو لغة عدوانية أو لغة، يعني يشهد الله أن هذا كان رأيي من قبل أن أخفق أنا. يعني أنا ما دخلت هذا الباب تماما. يعني كانت أذكر أنهم قالوا لي أن عنوان البحث النقد الأدبي في كتاب الزهرة لمحمد بن داود، فلما أنا جلست أقرأ يعني هذا يحتمل 2 3 أن أنا أقضي عمري فيه، هم لو طلبوا مني بعد أسبوع أنا أذكر لهم كله إلقاء فهما والله لقمت به. ما يحتاج والله أني بجلس 2 3 عشان أنا كل يومين أغدو وأروح على الأستاذ وأعرض عليه ما كتبت، مرة يقبله مرة لا يقبله. طيب المهم ليس المقصود الآن إيجاد تبريرات، لكن هذا الذي وقع. هذا الذي وقع. طيب وش اللي المعهد العلمي يكون في اللي هو بديل اليوم الثانوية، في نفس مرحلة الثانوية ولا بعد الثانوية؟ لا، في الثانوية قديمة. المعاهد العلمية قديمة. المعاهد العلمية فكرتها جاءت كما ذكر حمد الجاسر رحمة الله عليه في سوانح أيام الشيخ محمد بن إبراهيم رحمة الله تعالى عليه، العالم الجليل مفتي الديار السعودية في زمنه. فهو كم سماحة الشيخ كأنه معترض على بعض المواد التي أدخلت في التعليم أيام بن مانع وأيام رجال التعليم في زمن الملك سعود غفر الله له ورحمه. فيظهر أن حمد الجاسر أو فريق العمل المكلف من قبل ولي الأمر أدخلوا الهندسة والأقاليم التي كانت سمت بعد ذلك بالجغرافيا، فالشيخ محمد بن إبراهيم اعترض عليها. وكان الشيخ حمد بذكائه يعني التف على الأمر وقال ننشئ معاهد دينية ليست فيها هذه المواد، ولذلك مكثت إلى عهد قريب تسمى معاهد آل الشيخ، لا تسمى معاهد علمية عند الناس على الأقل. وفي المملكة حفظها الله أكثر من 50 معهدا تتبع جامعة الإمام محمد بن سعود الإسلامية، وحتى يرغب الناس فيها كانت تعطي وما زالت أعتقد مكافأة شهرية للطلاب حتى يرغب الناس في طلب العلم الشرعي. هل ضر السعودية أن دائما لما نقول العلمي نحصر في العلم الفقهي، فتلقى دائما العلماء يقصد فيهم علماء الفقه، والمعهد العلمي هو معهد علمي ديني؟ هو طبعا هو لا نستطيع أن نقول أنه ضر السعودية كبلد. لا أنت تعلم السعودية يعني بلد قائم، البلد العظيم مثل السعودية ضر المشهد العلمي. لكنه أضر بالتوجه العلمي للناس. لكن كبلد لا، طبعا البلد ما شاء الله قوة إلا بالله، لكن كحصر العلم في هذه القضية هو طبيعي. يعني دائما كل أهل علم كل أهل صناعة يعظمونها يعني جبلة حتى يفيء الناس إليهم. يعني حتى النحو في زمن الكوفيين والبصريين عظموه تعظيم خارج عن نطاقه يعني زي كده، وأشغلوا الناس بمسائل معلومة يعني، ولما سئلوا هم قالوا إن لم نفعل كذا لن يلجأ الناس إلينا. وهذه طبيعة كل، يعني ما نستطيع أن نلومهم لوحدهم لأن هذا شأن كل أهل صناعة يعني. طيب فأنت أخذت المعهد العلمي بعدين يوم درست قلت إلى جامعة الملك عبد العزيز. وش اللي خلاك مثلا ما تكمل في تخصص فقهي أو شرعي وانتقلت لأنك تدرس اللغة العربية؟ كنت محبة اللغة العربية. نعم، لم أكن يعني إذا تكلمنا بمنتهى الصراحة لم يكن عالم الدين وقتها عندي بالصورة المثلى التي أنا أرتضيها. يعني أنا خالطتهم في المعهد وفي غيرها، لا يعني رجال أفاضل صالحون أخيار، لكن هذا المجال ليس مجال يعني عاطفة. يعني أنت لم تكن هناك صورة مثلى لا تستطيع أن تقتدي. أنا كنت يعني الشيخ عبد العزيز بن صالح إمام الحرم النبوي رحمة الله عليه، هذا الرجل كان نموذج أمامي، لكن كنت أعلم أن الشيخ عبد العزيز رحمة الله عليه لم يكن يقرأ ولا يكتب، إنما درس على الشيخ العنقري رحمة الله عليه الفقه، ثم عين من قبل الملك عبد العزيز رحمة الله على الجميع في الحرم النبوي. لكن أنا كنت معجبا بهيبته
بجلالته إن صح التعبير، يعني كما يقال جلالة مالك، كان الرجل ذو جلالة عجيبة، وهذا شيء محبة قلبية يعني كرجل دين أو حد. يعني في زمنه كنت أنا أميل إلى شخصيته وأحاكيه كثيرا، حكي في القراءة، حكي في الخطبة إلى اليوم، حكي في المشية، حكي في أشياء كثيرة. ولذا أنت اخترت اللغة العربية؟ لكن اللغة العربية كنت طالبا، كنت أحفظ شعر كثير فطبيعي وأحب اللغة يعني. طيب والوالد اعترض على هذا الاختيار؟ لا، لم يعترض. ما اعترض؟ لأنه هو اللي رغبك في المعهد. هو رغبني في العلم الشرعي، لكن الوالد كان يترك مساحة. طيب كنت تردد برضو على ابن باز وابن عثيمين؟ لا، ابن باز رحمة الله، الشيخ عبد العزيز بن باز رحمة الله عليه كان عندنا في المدينة. انتقل منها عام 1300 أوائل 96 هجري في عهد الملك خالد. لما جاء الملك خالد رحمة الله عليه أنشأ ما يسمى بالرئاسة العامة للإفتاء. ذلك الوقت كان الشيخ في الجامعة الإسلامية. جاء حينا مرة في زواج مبسط وحضره وألقى كلمة. كنت صغيرا بذلك الوقت، ولما يعني كنت أذهب إلى الحرم كثيرا، لكن لا أتعمد يعني أجلس في الحرم أقرأ قرآن، أجلس مع أقراني، أذاكر موادي، أصلي بشغف وراء الشيخ عبد العزيز رحمة الله عليه المغرب والعشاء، لأنه كان يجهر بالقراءة فيها، طبعا هي جهرا، فأنا أسمعها وأحب ترتيله وأعيد قراءته في البيت كنوع من التعلق. لكن ما ترددت عليه يعني. هذا في المرحلة الجامعية كنت أقرأ في شتى أفنان العلم، لم أتخذ المسار الشرعي، لكني أقرأ في جميع أفنان العلم، حتى المجلات التي يعني في ذلك الزمان الأدبية الفكرية غيرها كنت أقرأها يعني. وش اللي خلاك ما تأخذ المسار الشرعي؟ هذا لا أستطيع أن أجيب، لا أدري يعني أنا، لكني يعني إذا أراد الله شيئا هي أسبابه. أنا كنت يعني شخصيتي كانت شخصية متنوعة يعني أقرأ مع أن كثيرا من حولي لا يعرفون هذا. يعني أنا عند أقراني قد لا يعرفون أنني بهذه إلا القليل، القريبين مني جدا قد يعرفون، لما أن أخلاط الناس آنذاك يعني أنا كنت أؤمن عقلياتهم لا تتحمل ما سأقوله لهم، فإنما كنت أجاريهم. لابد لك من رفقة، لابد لك من أصدقاء، لابد لك وقت المطر تذهب، لابد، هذا شيء طبيعي. ولو أنت سموت على الناس ألفوا منك، يعني الناس ليسوا محتاجين إليك. فلم أكن أخرج كل ما يعني أعرفه في العلم يعني أو قراءاتي. يعني في تلك المرحلة أنا قرأت كامل المبرد والعقد الفريد لابن عبد ربه، حفظت كثيرا من أشعار العرب. ديوان المتنبي كنت أقرأ فيه هنا في المرحلة المتوسطة. روايات أجاثا كريستي قرأتها. قرأت، كنت أحافظ على مجلة العربي الكويتية معروفة يعني. معروفة. كنت أقرأ فيها كثيرا يعني شهريا، لا أتركها، من المتوسطة تقريبا أو من الثانوية أو قبل، وأنا أقرأ في مجلة العربي. بين الحين والحين كانت مجلة اسمها النهضة الكويتية معروفة، كنت أقرأ فيها أخبار. كان أعتقد وقتها يوسف المساعيد تقريبا هذا الاسم رحمة الله عليه، يعني يمكن لم أنسى. كل هذه كنت أقرأها في زمنها. كان في مجلة سعودية اسمها مجلة اقرأ، كنت أقرأها. اليمامة كنت أقرأها. الصحف السعودية كلها كنت حريص عليها. كان في مكتبة بيجي أمام الحرم، مكتبة عامة بجوار بيت الشيخ عبد العزيز، فكنت في أيام الصيف أجلس فيها بالساعات أقرأ فيها في شتى الفنون، في شتى الأشياء العلمية يعني. ليش تركز على شتى الفنون؟ يعني ما أستطيع أن يعني ألبس ثوب زور وأقول أني كنت أذهب لكتب الدين وأحفظها وأقرأها، لا، أقرأ إخباريا، يعني إخباريا أقرأ أكثر بهذه الطريقة. يعني جميع أشتات أي شيء ممكن يقرأ أقرأه. حتى كنت أمزح مع أحد قلت أقرأ حتى هروب العمال. قديم كانوا يضعون هروب العمال في الصحف، كنت أقرأ حتى هروب العمال. فكان عندي صورة تامة عن المجتمع جيدة يعني بهذه الطبيعة القرائية. ما أنا بصور الوجه الجميل ده والتسريحة الحلوة دي. يا عافية رجالة اللي حيتحرك تبغى تروح ايش تقول؟ خلنا نروح.
أنا لما نتكلم مثلا أنا من جدة، لما جيت الرياض في عندي حرفين تقريبا كنسلتهم. اليوم تلوت نتقابل الساعة 2:30، هذه ما ينفع تقولها. يعني حتى التفاح ممكن تقول ثفاح بس لا تقول تفاح. في 2019 و2020 في تغريدة قاعدة تتكرر كل دي السنوات. الغريب إن في كل مرة تطلع يجيها تفاعل أكثر من السنة اللي قبلها، لكن السنة هذه جاها 18,000 لايك. التغريدة وكمية التفاعل عليها تتكلم عن ظاهرة من الواضح أنها تمثل كثير من الناس، وهي حزب اللي عندهم انفصام لهجة ويتكلم حسب لهجة اللي معاه. وهل كان يعني منزل قراءة اللي ربيت فيه؟ اي نعم. المنزل بالنسبة لي أنا الأكبر يعني. وأخوانك يقرؤون لكنهم يقرؤون صحف. صحف تميل للرياضة أكثر. فكنت أنت المثقف المتدين بينهم؟ لا، كلنا محافظين بمستوى واحد. مستوى واحد. الوالد هو كان محافظا، يعني البيت نشأة يعني بفضل الله، يعني من تربيته نشأة مستقيمة. يعني ما نستطيع أن نقول مثلا واحد فينا كان لا سمح الله حايد ثم تاب، أو كان مثلا يسموه منتكس ثم التزم. هذه لم نعرفها، لا أنا ولا إخوتي. بس وش يعني أثرت قراءاتك المختلفة عنهم على شخصيتك؟ هذه شخصيتي غير، هذه شخصيتي العلمية صح. حتى لما ذهبت إلى الكويت عام 1404 وابتعثا من الجامعة، أكدت قضية الثقافة التي كنت أقرأ فيها، يعني طالبا كنت وقتها. وشلون أثرت؟ يعني لما الجامعة تختارك فهي تعطيك، يعني تعطي من حولك خبر رسمي إن هذا فعلا مثقف، يعني ما كنت أنت تواريه أظهره الله. طيب، التعبير هذا ممتاز. إذا بجلس على التعريف شوي كمان، هو إنه لما مثلا أتذكر لما قلت في تحليل الموسيقى زمان، أتذكر أنه كانوا الناس يقولون يعني من هو أصلا حتى يفتي. فهو هل نقدر، وحتى اليوم يعني كنت أبحث في جوجل، فكانت نتيجة كذا لما تكتب في جوجل كذا تطلع نتيجة خصوصا بالإنجليزية، فما أدري ما شفت اللي بالعربي، بس إنه كانوا كاتبين إنه واعظ سعودي كذا، صالح المغامسي واعظ سعودي. بعدين كنت بحثت عن شخص آخر فكتبوا مفتي. يعني فمن متى يصير الواعظ واعظ؟ متى يحق للناس إنه يصير هذا الشخص مفتي؟ هل هي شهادة دكتوراه؟ هو السؤال من الذي قال؟ هذا نقطة مهمة. طبعا إذا كان محبا سيجعلك إمام المفتين، وإن كان خصما عدوا ينتسب إلى جماعة ما مناوئة لك، هو أصلا نعمة أنه اعترف بك أنك مسلم، يعني فأنت لا ترجو منه أكثر مما يمكن أن يعطيه، وما يقدر. وحتى يمرر هذا الأمر لا بد أن يقول هذه الكلمة. هو أراد أن يقول أن المعازف حرام، فحتى يبطل هذه الفتوى أبطل أول شيء قائلها، فأخرجه في نظره هو من كونه مفتي أو عالم أو فقيها إلى كونه واعظا، لأنه يعرف أن كلمة واعظ عند الناس أقل من كلمة، مع أنها في القرآن ارتبطت بالأنبياء، قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين. والله يقول لسيد الخلق وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا. في حديث العرباض بن سارية وعظنا الرسول صلى الله عليه وسلم موعظة ضرفت منها العيون ووجلت منها القلوب. وفي البخاري من حديث ابن عباس إن موسى قام خطيبا في بني إسرائيل فوعظهم حتى أبكاهم. فهذا أصلا دأب الأنبياء، لكن هو يريد أن يسقطك، فقبل أن هو يريد أن يسقط الكلمة، فحتى يسقط هذا الرأي أراد أن يسقط الكلمة. هو شوف، يعني قبل أن نتجاوز هذه المرحلة إيش الإشكال؟ الناس يعني أحيانا عندما تختلف معهم في مسألة فرعية فقهية، أي مسألة، فجأة يقلب نفسه هو كأنه تربى في دار الأرقم من أبي الأرقم، وأنت كأنك نشأت في دار الندوة، يعني هذه التي فيها صناديد قريش وهذه التي فيها كبار المهاجرين، يجعل هذه المسألة كأنها بين دار الأرقم ودار الندوة لمسألة فرعية فقهية. هو يعرف أن الخلاف فيها قبل أن تلده أمه، يعرف تماما، وأنها ليست من قواطع الشريعة وليس فيها نص شرعي محكم ولا إجماع أبدا
أنا ما أتكلم عن المسألة هذه، على مسائل كثيرة جدا، ويعلم أن كتب الفقه ضجت بالخلاف ونقله فيها، لكنه مع ذلك حتى يسقطها يريد، حتى يردها يسقط قائلها، حتى بعد ذلك يمرر إسقاط القول. وهذا ضعف أصلا، ضعف وتجده كثيرا، لكن لا يعقل. الحمد لله، يعني لا يمكن لمثلي أن يبالي بمثل هذه الأقوال، يعني الحمد لله. طيب متى، إذا ودي أعرف متى يحق للإنسان أن يكون أهل للفتوى بوجهة نظرك؟ إذا جمع آلة الفتوى. هناك علوم آلة، هناك علوم مساعدة، ثم الكتاب والسنة والعلم بهما جيدا، والتمرس فيها، وقراءة كثيرا مما دونه الفقهاء قبله، الاطلاع على كتب الفقه، وأن يعني يطيل النظر فيها، ويصبح مع ذلك يكون من قبل يملك ملكة عقلية، وإذا رزق إخلاصا أصبح أهلا للفتوى. طبعا نتكلم على الظاهر، والناس في هذا منازل طبيعي، فطبيعي جدا يعني يكون بينهم منازل كثيرة في هذه القدرة، وإنما تظهر عندما يتكلم المفتي. هذا المفتي المتكلم عندما يتكلم ويحاول أن يقنعك برأيه، يظهر عقله، يظهر علمه، يظهر كلامه، لا يستطيع. الشمس لا تحجب بغربال. وهل من الصحي للمجتمع أن يكون فيه تعدد في الفتاوى؟ تماما، لابد. لا يصح حمل الناس على مذهب واحد. أنت تعلم مثال، أصلا الحاكم العاقل هو الذي يجعل المدارس الفقهية في البلد متنوعة، هذا من كمال عقل الحاكم. جوهر الصقلي أسس الجامع الأزهر لدولة العبيديين التي انتقلت من المغرب إلى مصر، معلوم هذا واضح، وجعل المذهب الذي يدرس المذهب الشيعي، وجمع له العلماء، حماهم من أكلاف الحياة، ودر عليهم أخلاف الرزق حتى يتفرغوا للعلم. جاء صلاح الدين الأيوبي، الدولة الأيوبية جاءت بعد دولة نور الدين زنكي، خلع المذهب كله من الجامع وأبقى الجامع. كان شافعيا فأمر بتدريس المذهب الشافعي. هذا الرجل رغم أنه عسكري في المقام الأول، لكنه كان فطنا، علم أن المذهب المعمول به في دار الخلافة في بغداد المذهب الحنفي، فدرس المذهب الحنفي، ارتقى أكثر حتى يتودد المسلمين، شرع في تدريس المذاهب الأربعة وهو شافعي، فأصبح يدرس في الأزهر الشافعية والحناف، المذهب الحنفي والشافعي والحنبلي والمالكي إلى اليوم هذه الأربع المذاهب تدرس في الجامع الأزهر. لذلك بصراحة يعني لا يمكن أن يقاس الجامع الأزهر بأي جامعة أخرى تنتسب إلى الإسلام، من باب الإنصاف، ليس من باب العاطفة لكن باب الإنصاف. وانت الأزهر أنا أعتقد أنه أفضل قامة علمية موجودة في العالم الإسلامي اليوم كجامعة. تعزو هذا لتنوع المذاهب ولا لجودة الأساتذة؟ الأساس الذي بني عليه الأزهر، يعني العلماء المصريون عبر التاريخ إلى اليوم، إلى الشيخ أحمد الطيب وفقه الله، حافظوا على رسم الأزهر. يعني هذا يعني الأشياء الأسس متينة المحافظة عليها صعبة، لكن الناس يشهدون أنها باقية على حاله، مثل جامعة الملك فهد للبترول والمعادن، وضعها عند الناس عظيم، لأن منذ أن أسست إلى اليوم لم يأتي أحد من تولى إدارتها خرم تلك القاعدة، مشى. كذلك الأزهر يعني عمر بالأكابر، رحمة الله عليه السيد طنطاوي، قبله فلان وفلان وفلان، محمد بخيت المطيعي رحمة الله عليه، وقبلهم في الأوائل كان الخراشي وغيره، يعني من عهد تعرف يعني، وأسس في واسط القرن الرابع تقريبا، فما من ذلك العهد يعني يقوم في فم الدنيا وحي الأزهر، وانظر على سمع الزمان الجوهرة، واجعل مكان الدر إن فصلته كذا خرز السماء النيرة، أبيات شوقي.
وما جوانه يقول في علمائه، والحق أنه قام مع احتفاظ الجامعة الإسلامية بالمدينة، جامعة الإمام أحمد بن سعود بالرياض، كلاهما جامعات راقية، جامعات كذلك في الأردن، في الكويت، في غيرها، كلها محفوظ قدرها، معلوم مكانتها. لكن أتكلم عن منهج الأزهر، منهج عظيم صراحة. أنا أتكلم في الدراسة الفقهية. الدراسة الفقهية إيه، بس اللي وغيرها، لكن في المجال الفقهي أولا. القدرة على التقبل، القدرة على التقبل. أنت تعلم يعني إذا تكلمنا كذا بصراحة جدا، يعني مما يدل على أن الرؤية التي يعني حمل لواها سمو الأمير محمد بن سلمان وفقه الله أنها تمضي في الطريق الصحيح قضية الانفتاح العلمي. الانفتاح العلمي شاهد برهان ساطع على أن هذه الرؤية تمشي في مجال صحيح. الانغلاق العلمي، الانكفاف، حمل الناس على رأي واحد، اليوم أو غدا سيخرجون عنه. يعني حتى على مستوى أشياء كبر يسميها هيجل مكر التاريخ، أحيانا ينقلب الأمر على من صنعه. لكن الانفتاح العلمي هو الذي، لأن كما قال ابن قدامة رحمة الله عليه في مقدمة المغني لما تكلم عن العلم وتكلم عن علماء أمة محمد صلى الله عليه وسلم، قال: وإجماعهم حجة قاطعة واختلافهم رحمة واسعة. فلا تجعلوا هذا الاختلاف شر، هذا خطأ. لكن يعني نسمع بأن الاختلاف رحمة، لكن في التطبيق ما هو موجود. قلت لك قبل قليل، قلت لك هم يجعلونها بين دار الأرقم ودار الندوة. يخرج هو الآن كل يدعي نظريا مسائل الخلاف ويدرسها، لكنه إذا جاء يطبق. وهل هذا أمر مقصور عليه يعني حديثا ولا موجود من موجود قديما؟ موجود قديما. مثل وش العصور اللي كان فيها هذا؟ في كل العصور كان في تعصب مذهبي موجود. لأنه شوف، السياسة، الحكم يعني يلقي بظلاله على الأشياء أواسط القرن الرابع. أنت لو قرأت تاريخيا كيف حال الأمة سياسيا في أواسط القرن الرابع. طيب، مصر والحجاز في حكم الفاطميين، إسماعيلية المذهب. زين، دار الخلافة بغداد في حكم بني بويه، كان في ركن الدولة وعضد الدولة وعماد الدولة أحمد وعلي والحسن. سلط بعضهم على غرب فارس وبعضهم على بغداد وبعضهم على هواز، تقاسموها. من الديلم من فارس مذهبهم شيعي. الأندلس يحكمها الأمويون، سنة خلص، عرب وسنة خلص الحكم. فالآن في قرن واحد يحكم العالم الإسلامي مذهب سني، مذهب إسماعيلي، ومذهب شيعي. هل يعقل أن هذه المذاهب عبر 100 عام لا تلقي بظلالها على مسيرة الفقه؟ محال. يعني إنكارها يعني كمان ينكر ضوء النهار. فأنت عندما تدرس الفقه إن لم تدرسه مقرونا بالتاريخ واحد، مقرونا بالحياة الاجتماعية للناس، لا تجعل القرآن كتابا كأنه أنزل لقوم غير موجودين. ترى القرآن كتاب سماوي أنزل لإصلاح أهل الأرض. لابد أن تعرف حياة الناس. عدم دراسة متى نحن ندرس حياة الناس؟ إذا جاء الطالب يقدم رسالة الدكتوراه يكتب الحياة الاجتماعية لفلان العالم الذي يعني يتكلم عن ابن تيمية وابن القيم أو غيرهما من العلماء، لكنه في الحياة العملية يتجنب هذا كله. يريد يعني حتى سيرته صلى الله عليه وسلم أيامه النظرة ما يعني حتى تفقهها لابد أن تنقلها اجتماعيا، لابد أن تنقل الحياة الاجتماعية. أنا لا أريد أن أطيل عليك، لكن حتى يكون الإنسان فقيها لابد أن ينظر بعين الشرع وعين القدر. إن نظر بعين الشرع وحده ظلم الناس، وإن نظر بعين القدر وحده ظلم الشرع. يمكن تعرف لي الثنتين؟ نعرف الثنتين. مثلا يعني أنا سأتي بحديث ومنه أشرح. يعني شوف، جابر بن عبد الله، هذه شوف عامية وجات معايا والله إنها زي الغصة لكن عاد جاءت. جابر بن عبد الله روى حجة النبي صلى الله عليه وسلم في روايته رضوان الله عليه، وهو أصل في مناسك الحج. الحديث هذا رواه مسلم في الصحيح وشرح كثيرا وخرجت منه فوائد. في الحديث أن النبي عليه الصلاة والسلام أردف الفضل بن عباس ابن عمه
أكبر أبناء العباس، أردفه من مزدلفة إلى منى. كان الفضل وضيئا وسيما جميلا. أين الآن الفضل؟ رديف النبي صلى الله عليه وسلم. جاءت امرأة وضيئة تسأل النبي صلى الله عليه وسلم. قال جابر، وهذه ليس لها علاقة بالحج، مع ذلك جابر رجل تام الخلقة، يعني تام العقل، ليس فيه نقص، من الذي يخفي النقص؟ قال فجعل الفضل ينظر إليها وتنظر إليه. الآن لو بتخاطبها تأخذ المسألة بعين القدر وحده، بعين القدر وحده. ما عين القدر هنا؟ أنه شاب وضيء شاف شابة وضيئة، شابة وضيئة شافت شاب وضيء، طبيعي مما فطر الله الاثنين رجل وامرأة ذكر وأنثى أنه يكون في نظر. هذا قدريا منطقيا صحيح، ما حد يعاند فيها، منطقيا صحيح، يعني من يعارض في هذا؟ منطقيا صحيح. هذا عين ماذا؟ هذا عين القدر. فالآن هما بعين القدر نظر إلى بعض. ما الذي يمثل الشرع؟ النبي صلى الله عليه وسلم. فعليه الصلاة والسلام لو نظر بعين القدر وحده لتركهما، تملأ عينها منه ويملأ عينها منها. لو نظر بعين القدر، لو نظر بعين الشرع وحده لعاقب وعزر الفضل بن عباس. أنا أردفك وأنت يعني رديف خير البرية وأتقى الناس، تتركني وتنظر إلى امرأة. مع ذلك ماذا فعل عليه الصلاة والسلام؟ لوى وجه البصر الفضل، يعني لا تنظر. هذا إجراء شرعي مصاحب أنه عليه الصلاة والسلام فطن، علم وهو أعلم الخلق أن هذا شاب وهذه شاب، فلم يصل التعنيف والتعزير إلى اطراح مسألة القدر، ولم يصل قبول القدر إلى اطراح مسألة الشرع. خذوا الناس بهذه الطريقة، بعين الشرع وبعين القدر، في الفتيا في الفقه تصل إلى مقصودك. إلا في القضاء إذا وصل الأمر إلى الجناية أمر آخر، يعني أمر يختلف. إنسان قتل إنسان، هذه مسألة أخرى، لأنها الآن في تعدي على آخرين. لكن هذه المسائل النظر بعين الشرع وعين القدر هو الذي يريح الإنسان لما يعظ، لما يتكلم عن المنابر، لا يغلبه الحماس، لا يفسق الناس، لا يبدعهم، لأنه في أشياء منذ أن كانت الدنيا لا يمكن أن ترتفع. منذ أن كانت الدنيا هي أصلا مكمل الابتلاء، وقراءتها اجتماعيا وتدريس مثل هذه الأحاديث للواعظين ولهيئة المعروف والنهي عن المنكر وللمحتسبين ولغيرهم من يتصدر قبل أن يتفقهها العامة، لأن الناس تبع لهؤلاء. حتى لا يأتي أحد يرى موقف الآن مثلا في المناسبات الوطنية عز الله البلاد يحدث بعض الأشياء التي نسلم جميعا أنها خطأ، ويأتي تصرف من النيابة العامة وفق الله القائمين عليه لكل خير بإجراء يعلن أنه حصل في مكان كذا وصور وأنه قبض على من فعل، وهذا أمر لا شك أنه محمود ومحسوب بجلال النيابة العامة ولأجهزة الأمن في الدولة. يأتي من كأنه لم يرى شيئا إلا هذا، فهذا نظر بعين الشرع ولم ينظر بعين القدر، نظر بعين الشرع فقط ولم ينظر بعين القدر. لا يعني أنك تدعو الناس إلى لا سمح الله إلى ما يخل بالدين، لا يقول بهذا عاقل، لكن لابد أن تتعامل مع الناس على أنهم عرضة للأخطاء، كذلك خلقهم ربهم. لو لم تذنبوا لأتى الله بأقوام يذنبون فيستغفرون فيتوب الله عليه. الله الآن يا أخي الحبيب يتكلم عن صفوة أهل الأرض في زمن نوح، وقال اركبوا فيها. الله عز وجل قال له احمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. وقال في آية ثانية وما آمن معه إلا قليل. هؤلاء القليل في ذلك الزمن هم صفوة أهل الأرض. دعا لهم نوح رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا. طيب زين، واضح الآن؟ مع ذلك قال الله ماذا قال نوح في السفينة؟ قال وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. ترى أنتم أفضل من في الأرض لكن لم تسلموا من أخطأ، ولذلك قال إن ربي لغفور رحيم.
يعني ما حملتكم على أنكم بريئون من الذنوب والخطايا وهم يومئذ هم، مع ذلك قال إن ربي غفور رحيم. هذا أمر لابد من استصحابه في حياة الناس. إذا الصديق رضي الله عنه، وهو الصديق أعظم قامة بعد الأنبياء رضوان الله عليه، النبي صلى الله عليه وسلم يقول له: قل واغفر لي مغفرة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم. قال الشراح: مغفرة من عندك معناها إن لم أكن أهلا لأن تغفر لي فأنت أهل لأن تغفر. إذا الصديق يقول مغفرة من عندك، ماذا نقول نحن؟ نسأل الله أن يشملنا بعفوه. المقصود من يتصدر لابد أن يكون في هذا الأمر على بينة. ليس المقصود إثبات التهمة على الناس، أنت لست قاضيا، إنما المقصود يعني حمل الناس على ترك ما يتلبسون به من ذنوب في ستر من الله وعافية. طيب، في لك أكثر من لقاء، وآخر لقاء كان مع المديفر كنت تطلب فيه تجديد الخطاب الديني. نعم. فقبل ندخل أصلا في فكرة تجديد الخطاب الديني، ودي أعرف ماهية الخطاب الديني اللي أنت تطلب تجديد ده. أن صح التعبير، واعذرني على جسارتي، أرى أنا أنه لابد أن يعاد من قبل مؤسسات شرعية وعلماء ربانيين منصفين متجردين للحق تتبنى الدولة اختيارهم ويعيد النظر في كثير من طرائق الوصول للدليل الشرعي. أمر مجمل لكنه لا بد منه، بمعنى الاتكاء فقط على أصول المذاهب الأربعة رحمة الله عليهم جميعا ليس صوابا، بمعنى أن إيقاف روح الاجتهاد في الأمة أضر بها. نحن نعلم أن مالكا والشافعية وأحمد وأبا حنيفة أفذاذ ورجال وعلماء وربانيين، ونسأل الله أن يحشرنا معهم، لكن لا يعني أن الله جعل الحق محصورا فيهم. أنا أعلم أنه لا أحد نظريا يقول بهذا، لكن ليس المعول عليها المسألة النظرية. ثمة أشياء كثيرة لا بد من تأهيل علماء يأخذون بحق مصاحبين ما وصل إليها أولاء الأكابر دون طرح له ودون إقصاء ولا إبعاد، يستفيدون منه، لكن لا يجعلونه هو وحده الحكم والطريقة التي لا خامس لها في استنباط الأحكام الشرعية. ليه تعتقد أن هذا مطلب؟ حتى يصل الناس إلى أن يكونوا على يقين أن الإسلام صالح لكل زمان ومكان. استجدت مسائل لا تعد ولا تحصى، ينبغي النظر إليها. ثم ثبت لمن كان له قلب وألقى السمع وهو شهيد أن كثيرا من المسائل أو من الأشياء التي قبلت لم تكن صحيحة، وإن كان هذا طريق شائك، لكن ذلك قلت أنا يحتاج إلى أمرين: علماء ربانيين منصفين متجردين، والدولة هي التي تختارهم وتعينهم وتفسح الطريق أمامهم. يعني لابد أن يأتي من السلطان. هل في أحد يشوف اليوم أن الإسلام لم يعد صالح لكل زمان ومكان؟ لا، المقصود أن بعض الفتاوى الآن يعني لا يمكن إجراؤها على واقع الناس اليوم. مثل إيش اللي يجي في بالك لما؟ كثير جدا. يعني أفضل الآن عدم الدخول في التفصيل. طيب، ولذا تشوف أنه مهم جدا جدا، مهم إلى أبعد درجة. لا، ليس الحل في إبقاء التقليد على ما هو عليه. كما أن الدول تشيخ فالمذاهب تشيخ، مذاهب غير الإسلام. يعني لابد فهم العلماء للإسلام والنصوص شيء والنص نفسه شيء آخر. هذه أمر لابد من التفريق بينهما يعني. وهذا الصراع اللي تراه الآن في السوشيال ميديا بين الفرق الإسلامية شيء عجيب، يعني شيء ما هو معقول. وهل هذا محصور على السعودية أو على منطقة الخليج في الديانات أو في العالم الإسلامي؟ موجود في المشهد. لا، لابد أن يعني تعرف، ما يخفى على شريف البكن، هذا موجود في كل الديانات.
يعني أنت تعرف أن المسيحية مثلا الكاثوليكية أولا، ثم صار الانقسام مع الأرثوذكس، الكنيسة الشرقية في الإسكندرية والغربية في روما، ثم جاء في وسط القرن السادس عشر مارتن لوثر وأتى بالبروتستانت كمذهب، مضى هذا المذهب وسموا أهله بالمحتجين. ثم يظهر أنها إن كان لم أنسى إليزابيث الأولى غيرت في المفهوم وأتت بالمذهب الإنجيلي لما خشيت أن البروتستانت الأوائل حادوا إلى الليبرالية، عمدت إلى المذهب الإنجيلي، وهو الآن موجود. الكنيسة التي في إنجلترا هي التي ترعاه. هذا في مذهب في دين غير الإسلام موجود. فالديانات يعني قلما تنجو من مثل هذه الأمور، لكن إذا وجد يعني حاكم مسلم ذو هيبة ذو قدرة ذو سلطان وأذن لعلماء ربانيين اختارهم على علم على أن يعيدوا النظر، أعتقد أن هذا سينجم عنه خير كثير للأمة، خير كثير للأمة. والحق يعني نحن نعرف، يعني كل السعوديين يشعرون بهذا، أننا في عصر مختلف في رجل مختلف. يعني الأمير محمد مختلف كثيرا عن غيره مع جلالة من سبقه، لكن هذه مواهب يقول عنها النابغة مواهب لا تعطى على نكد. يعني الله عز وجل يصطفي يختار، والحكم يعني فيه إنسان يقولون يولد ملك، لكن في إنسان يولد حاكم. فرق بين الاثنين فرق كبير. عبر التاريخ ولد ملوك كثير في إنجلترا، في فرنسا وغيرهم، يعني ملوك، حتى في المسلمين يعني زي كذا، وقد يموت ولم يترك أثرا. لكن في إنسان يولد حاكما، حاكم يعني يقضي يحكم، بالعامية بت. ويعتقد يعني أن الأمير محمد ولد حاكما، ما شاء الله لا قوة إلا بالله. طيب لما نتكلم عن التجديد وأهمية التجديد، هل إحنا نتكلم عن تجديد الدين وهذا موجود على مر العصور، ولا نتكلم عن تجديد الخطاب الديني؟ تجديد الدين سينجم عنه تجديد الخطاب. الخطاب مسألة أخرى، الخطاب الوعظي، الخطاب الفقهي، الخطاب في الجدل، خطاب في المعاملة مع الآخرين، هذا ناشئ عن تجديد الدين، عن ما استقر عند الناس من مفهوم الدين، عند العلماء، عند المؤسسات الدينية، عند أولي الأمر، عند من يحمل راية الدين. وهل هل نقدر نخلي إنه الخطاب الديني هو مسألة مرتبطة بسياقات العلمنة أكثر من أنها هو الآن سؤال من هو الذي أوكل إليه التجديد؟ نحن نعلم أن مثلا عندما قست الصحوة على الناس وجد البعض طريقا إلى الناس من خلال الصحوة، يعني يريد أن يمرر أشياء بحجة أن الصحوة قست على الناس. هذا موجود ولا ينكره أحد، يعني على مستوى العالم الإسلامي كله موجود، ومررت أمور يعني محاولات كثيرة، يعني ليس المقصود منها إصلاح الدين، لكن وجدت الثغرة التي استطاعوا أن يمرروا خطابهم منها. ويوجد رجال لا مصلحون علموا يقينا أن الصحوة قست وحدت بالناس عن منهج الحق، فأرادوا رد الناس إلى المنهج الحق. فلم يكن أخطاء الصحوة ثغرة للهدم، وإنما هي طريق يعني باعث لإعادة البناء، باعث لإعادة البناء. وهذا الذي يجب أن يحصل، أن يعاد البناء. ولذلك أنا قلت علماء ربانيين يتولى أمرهم واختيارهم السلطان، ويطلق لهم الحرية في قضية إعادة النظر في كثير من الأمور. قلت أن التفصيل في الأمور هذه يحتاج يعني إلى أشياء أخرى، يحتاج حتى إلى إذن في الكلام. كيف تقرأ المشهد اليوم؟ غياب المشهد الديني، هل هو حاضر في المجتمع؟ هل هو غائب؟ كيف تقرأ اليوم؟ هو كان هناك مشروعات ولدت ميتة، لأن ليس المقصود منها الدين، المقصود منها الكراسي، ثم كشفت حوربت
ظهر ما وراء الأكمة منهم فاطرحها الناس حكاما ومحكومين. لابد من إيجاد بديل، لابد من إيجاد بديل، لا يمكن أن يترك الناس هكذا. متفقون على أن من تم إزالتهم كان حقا، وأنهم ما أرادوا بلباس الدين نفسه، وإنما أرادوا أشياء أخرى. لكن حتى يمضي الناس على الهدى لابد من مشروع إسلامي يصاحب التجديد الذي قلناه، يكون حاضرا في الناس اليوم. هذا إلى الآن يعني في ظني لم يتشكل، ويقع يعني على ربقة الدولة، على العلماء، على أهل الفضل المخلصين الناصحين العارفين يعني الذين ليس لهم مطامع خاصة لا سياسية ولا مالية ولا علو في الأرض اجتماعيا، وإنما المراد إعادة الناس إلى الحق. هؤلاء هم اليوم الذين يجب أن ينظر إليهم بإكبار ويختاروا ليحملوا الراية ويأتوا بمشروع إسلامي عظيم يسد الثغرة التي ستحصل لا محالة أو حصلت. وما أثر وجود هذه الثغرة على المجتمع؟ والآن هيشعر في خواء، يعني سيشعر المجتمع اليوم وغدا في شيء من الخواء الروحي. فنحتاج أن نعيده، لا أن يعني مثلا نتكلم بأكثر من اللازم في قضية الذم. يعني يوجد من يحسن الذم أو يوجد من يحسن الهدم، لكن أنت الآن في حاجة إلى من يحسن البناء ويضع الناس على بديل. يعني نذكر واحدة من مقالة نشرت في بلومبرج أو تحقيق ناسي والله، بس إنه من فترة، فكانت إنه كيف إنه السعودية أو إن السعوديون ريحين جالسين يلقون إنه اليوغا والتأمل وبعض الممارسات الروحانية بديلة عن غياب المشهد الديني في المجتمع، وكيف أثرها على هذه. فأعتقد إنه هو يعني ليس ذلك النقص الكبير الذي يستطيع الناس يعني يحتاج الناس فيه أن يلجأوا إلى هذا. يوجد في الحرمين خطب رائعة يعني مشايخنا الأجلاء وإمتنا وفقهم الله، لكن لا شك يوجد قصور، نقص يوجد. لكن المسافة اللي ما بين الناس والعلماء والخطب اللي في الحرمين وفي غيرها وما بين الخطاب اللي يوصل والعولمة والخطاب اللي يوصل من كل مكان للشباب اللي يناسبهم، أحس أن الفرق واضح كبير. في فرق واضح. لابد من إيجاد هذا البديل. ولذلك مثلا إنشاء مؤسسات دينية جامعية أو علمية يدرس فيها الناس ما ذكرناه آنفا من قضية كيف يفقه الناس الحديث النبوي. أنا أعتقد أن الناس لو درسوا السيرة حقا سينجم عن ذلك علماء أجلاء يستطيعون مخاطبة الجميع. يعني بقدر الله النبي صلى الله عليه وسلم خاطب الكبار، خاطب الكهول، خاطب الشباب، خاطب اليهود، خاطب النصارى، خاطب الوثنيين، خاطب جميع الفئات. ففيه والله يقول قوله الحق لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. كيف بيكون شكل المجتمع بعد وجود مثل هذه المؤسسات؟ سيصبح مجتمعا معتدلا غير منفك عن الحضارة التي حوله. لابد، ولو قرأ التاريخ جيدا سينفتح الحضارات. لو قرأ يعني من أين أتى النبي صلى الله عليه وسلم بالخندق؟ حضارة فارسية. من أين أتى الصحابة رضوان الله عليهم بقضية وضع ما يعرف به جنازة المرأة من جنازة الرجل في زمن فاطمة رضي الله عنها؟ من حضارة الحبشة. من أين عرف النبي صلى الله عليه وسلم قضية أن الكتب للملوك تختم؟ حضارة أممية من قضية فارس والروم. وقال عليه الصلاة والسلام كنت أريد أن أنهى أمتي عن غيلة حتى علمت أن فارس والروم تصنعانها فلا يضرانها شيئا. هذه حضارة من فارس والروم. المرأة كانت إذا حملت يعني تنهى عن أنها ترضع مولودها، قالوا يضر المولود، كثقافة عربية قديمة. ثم تبين له صلى الله عليه وسلم أن فارس والروم المرأة تحمل ترضع ولا يضر الغلام شيئا، فلم ينهى أمته. فهذا ليس وحيا من السماء، وإنما حضارة مقتبسة. لا يوجد ما يمنع أخذ الحضارة من أي أحد كان. الحكمة ضالة المؤمن أن وجدها فهو أولى بها.
طيب لما يكون مجتمع فيه مذاهب مختلفة وفيه أفكار مختلفة ما يولد نقاشات وصدامات هذا إثراء بس ما تتشكل صدام؟ ما تشكل صدامات إذا كان كل منهم يعلم أدب الاختلاف. وأنت يعني لما أنا أقول إيجاد مشروع لابد أن يكون المشروع مشروعا متكامل. لا نعيد إلى قضية الذي حصل عند ظهور المذاهب الأربع عندما كانوا يتقاتلون، حتى ورد عنهم أن بعضهم يمنع الزواج، شافعي من أحناف وما إلى ذلك. صراع مذاهب هذه يعني يشبه بالدروشة، والإسلام أكبر من ذلك. لكن الأمور يعني أنت إذا كنت يعني الله عز وجل أذن لك أن تتزوج يهودية أو نصرانية، وأنت ستعاشرها في البيت وهي أم أولادك وتأوي في البيت وهي على فراشك، لابد من طريقة للتعايش. فإذا أذن الله بهذا مع يهودية أو نصرانية، كيف لا يأذن الله؟ كيف لا نجد أن تخالفني الرأي في مسألة أنت مؤمن بها وأنا مؤمن بخلافها، أن نعيش سويا؟ من أين؟ لماذا نحترب؟ لماذا نتقاتل يعني؟ ثم أن الله عز وجل نسب الاختلاف إلى ذاته العلية، والله لا ينسب إلى ذاته نقصا. الله قال وله اختلاف الليل والنهار. لا يمكن أن يكون الاختلاف شر كله وينسبه الله إلى نفسه، محال. لكن الناس يعني هو مشكلة، قلت لك أنا قضية دار الندوة ودار الأرض، هي القضية. هو أنت تخالفني وحاول أن أسقطك بكل طريقة كانت، أو أنك تحاول أن تسقطني بكل طريقة كانت. وعندما يتكلم العالم أو الشيخ في مجلس وعظه وهو يلمز ويغمز ويجعل أن الجنة وقف عليه وعلى أتباعه، فقد هلك وأهلك الناس. يعني الجنة هذه مسألة أخرى، الكلام في الآخرة، كلام في الجنة والنار ويوم الوعيد، هذا ليس لك ولا لي، ولا ولم يكلفك الله بهذا ولم يكلفني الله به، ولست أنا مسؤول عنك ولست مسؤولا عني. يعني لا أنا مكلف بأمور تعبد الله بها، يا أنت نفسك مكلف بها، فهمتها أنت على وجه وفهمتها على وجه، الأصول نحن متفقون عليها، غير ذلك بديهي جدا أن نختلف. قال وطئ للناس كتابا تجنب فيه شدائد ابن عمر ورخص ابن عباس. من ابن عمر ابن عباس؟ صحابة، أحدهما عرف بالشدة وأحدهم عرف بالرخص. هذا علمه جعله شديدا وهذا علمه جعله يرخص للناس. لم يرد منهما أحد، ليس في أحدهما زهد في الجنة ولا حب للنار، كلهم يريدوا الجنة ويخافوا النار. لكن هذه طريقة في العلم لابد الناس تتحملها، وهذا الإشكال الموجود يعني مشكلة. ولذلك قلنا في الأول أن قضية المذهب الواحد هي المشكلة الكبرى، مشكلة كبرى في قضية جبر الناس على مذهب واحد. من هو المسؤول عن تجديد الدين؟ هل هو الحاكم؟ السلطان والعلماء. السلطان والعلماء، نعم. طيب لما نتكلم يعني في لقائك أتذكر في مع مديفر كنت تقول كيف التجديد؟ كنت تقول التجديد يكون ما يحتاجه الناس، فيأتي الله بالمجدد لما يحتاجه الناس. ابن تيمية يقول التجديد إنما يكون بعد الدروس، أي من درس من أحكام الشريعة ومذهب من معالم السنن. فما تشوف أن تعريفك للمسألة واسع، مسألة التجديد؟ أولا ابن تيمية عالم جليل رحمة الله تعالى عليه، وبذل مجاهدة في الله إن شاء الله حق جهاده، ويبقى رجلا غير معصوم، يعني غير معصوم، أصاب في أشياء كثر. ما كان رحمة الله عليه كما قال ابن القيم أو كما قال الذهبي أو غيره يحسن قضية يعني التعامل مع خصومه، يعني جلب على نفسه أعداء. والذكاء الاجتماعي مهم جدا في من يريد أن يجدد. احنا خرجنا الآن عن الموضوع، لكن مهم جدا أن يكون الإنسان يحمل ذكاء اجتماعيا، لا يعني مشروعا تصادميا مع الناس. ما قاله ابن تيمية صحيح، وما قلناه إن شاء الله أنه صحيح. أنت العالم مسؤول عن أهل زمانه، وأحيانا تكون يعني ما أنت مسؤول عنه، ما رأيته نقصا في زمنك هو الذي أنت مطالب أن تظهره، لكن كلما أظهرته بقواعد تبقى بعدك هذا أنفع للناس، هذا أنفع للناس بطريقة حكيمة. لكنني أنا أقول، أنا مؤمن بكلامي هذا، أي تجديد أو دعوة ليس وراءها
أزر من السلطان لا يمكن أن تعيش، لا يمكن أن تحيا، محال. إذا النبي صلى الله عليه وسلم وهو المؤيد بالسماء بوحي السماء كان يقول: ألا رجل يحميني، ألا رجل يحمل عني، يعرض نفسه على القبائل، يبحث عن سلطان يحميه حتى يبلغ دعوته. فلما آزره الله بالأوس والخزرج الذين عرفوا بعد ذلك بالأنصار رضوان الله عليهم، هم عصبته التي فاء إليها فنشر دين الله. فما لم يكن في مكة لعدم وجود النصير الذي هو الآن ماذا؟ السلطان. من غير السلطان لا يمكن أن يكون هناك إصلاح بالمعنى الصحيح، محال. أنت يعني كمن يبني قصرا على الرمال، إذا أردت أن تقوم أنت لوحدك وتجعل بينك يعني، لكن والمصيبة الأدهى عندما يأتي أحد ويتقرب إلى الناس بإذهاب هيبة السلطان. والله هذا لا أبقى دينا، لا أصلح دينا ولا أبقى دنيا، لا أصلح دينا ولا أبقى دنيا. الله جعل السلطان ظل له في الأرض، هذا أمر محسوم شرعا. فإبقاء هيبته هو إبقاء للدعوة نفسها، إبقاء للدين نفسه، إبقاء للمسيرة العلمية للدين. أما إذا كان العلماء يعني ينازعون الأمر أهله، هم بذلك خالفوا كلام النبي صلى الله عليه وسلم، فأن لهم أن يصلوا إلى مقصودهم. وش أشكال التجديد اللي حصلت في تاريخ المسلمين؟ الذي حصل يعني في تجديد علمي محض، مثل الشافعي لما أتى بأصول الفقه، هذا تجديد علمي محض. لكن أنا يعني مزور هنا بمعنى مخفي، مو مزور بمعنى الناس. يعني يقول أبو بكر عمر: كنت قد زورت كلاما، يعني أخفيت كلاما، لأن الصدر في اللغة يسمى إزورار. ففي قلبي في صدري أشياء كثيرة، لكن لا أرى الوقت المناسب لإظهارها الآن. يعني أنا لا يمكن أن أنصح الناس وأنا أقع في الخطأ، يعني ما أريد أن أنصح الناس به لا بد أن أستأذن السلطان به، فما لم يأذن لي السلطان أن أقوله لن أقوله، لأن لا يمكن أن ينتفع الناس بنصحي وأنا أول الهالكين به. يعني هذا أمر يعني لا أرضاه لنفسي. لكنني أقول يعني أنت يعني تظهر الحاجة، وسأثبت لك كيف تظهر الحاجة من غير أن تكون مرتب لها. الكعبة الله يقول: واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. كان الناس في زمن النبي وأبي بكر وعمر وعثمان وعلي ومعاوية ويزيد بن معاوية بن يزيد وعبد الملك بن مروان يصلون خلف مقام إبراهيم من جهة واحدة. يعني الجهات الأخرى أستاذ عبد الرحمن معطلة، كل الصفوف هكذا، المقام وما وراءه. ازدحم الناس في زمن خالد بن عبد الله القسري، كان والي مكة في زمن بني أمية، لكن حاليا لا أذكر أنا في عهد أي خليفة، لكن وصلت إلى أبي جعفر، إلى أبو جعفر العباسي، إلى عبد الملك والد الخلفاء. فقال للناس: صلوا من جميع الجهات. الحاصل الآن ما هي كعبة بالعامية، صلوا من جميع الجهات. صلى الناس من جميع الجهات، ذهبوا الناس فطرة زي اللي يحصل الآن. أي شيء يحدث يروح الناس للعلماء، الشيخ عبد الله مطلق، سماحة المفتي، سماحة الشيخ صالح الفوزان، ما حكم جيد هذا من الناس، وهؤلاء علماء أجلاء الذين ذكرناهم أهل لأن يسألوا. فذهبوا إلى عطاء بن أبي رباح، وهذا عطاء كان في زمن سليمان، وكان لا يفتي في الحرم المكي غيره بإذن من سليمان. أرجع أقول العلاقة بين العالم والسلطان. فقالوا له: إن خالد بن عبد الله القسري جمع الناس على البيت. قال: أجد هذا في كتاب الله. قالوا: أين؟ قال: الله عز وجل يقول: وترى الملائكة حافين من حول العرش. الآن هذه الآية في سورة الزمر، والمسلمون يقرؤونها من سنين. لما وجد حاكم وعالم كلاهما ناصح ومسألة استحدثت، وجدوا لها مخرجا، الحاكم والعالم. هكذا يبنى الدين. ما جاء أحد وقال
ما فعلها أبو بكر ولا عمر ولا عثمان ولا علي ولا معاوية ولا يزيد بن معاوية. مثل هذا ليس مثل هذا ترد الأقوال بصراحة. يعني هؤلاء أسلاف أخيار على الرأس والعين، نعم، لكن أنت مسؤول عن زمنك، عن شيء نازلة نزلت في زمنك، لا تخالف نصا ولا تخالف إجماعا، ثم توكل على الله وأنشئ مجمعا فقهيا من مدارس مختلفة. ليس صوابا أن يكون من مدرسة واحدة، ما كأنك سوت شيء. ترى من يكون مثلا عبد الرحمن عنده 40 طالبا درسوا على يديه أصبحوا نسخة منه، فيأتي أحد الناس ويشكل مجلسا علميا من 40 كلهم طلابك، ترى هذا مو من 40، هذا من شخص واحد هو عبد الرحمن. لكن مدارس عدة يحصل تواصل. مدارس فقهية أول شيء 4، ناس من علماء المالكية، ناس من، لأنه غالب الناس الآن بصراحة يعني قليل من ترى طلع على المذاهب ال4. يعني قد تأتي إنسان إمام في مذهبه يرجع له في المذهب الحنبلي، لكن لو سألته عن مذاهب مالك الشافعي وأصول يعني يعرف منها أشياء بسيطة ما درسها. ولو سألت مالكيا نفس الشيء، وسألت شافعيا قليل. هذا كذا أصول، فضلا عن مذهب جعفر الصادق الذي يعني يتبناه الشيعة، أو جعفر مذهب ابن حزم الذي شبه اندرس. كل هذه الأشياء قليل يعني نذكرها ولله الحمد. يعني محمد أبو زهر الإمام المصري المعروف رحمة الله عليه كان يدرس في الدراسات العليا في جامعة الأزهر المذاهب الفقهية، فأعطى المحاضرات، ثم أصبحت هذه المحاضرات كتب فيها الإمام ابن حزم والإمام أحمد، مالك، الشافعي، أبو حنيفة، جعفر، جابر بن زيد. جابر بن زيد طبعا مذهب الإباضية، وعندي نسخة من المذهب وأتأمله وأقرأه، وأنا يعني أجل أهل هذا المذهب وأحبهم، وليس بيني وبين أحد من أهل الإسلام خصومة، ولا أريد أن تكون بيني وبينهم خصومة، ولا يلزم أن أؤمن بكل ما يقولونه، لكن أنا لم يكلفني الله أن أكون حكما بين خلقه. يعني هذه نقطة أنا أعرفها من نفسي، ما كلفني الله أن أكون حكما بين خلقه. وقال ولست يعني قال على ربي حسابهم إليه تناهى علم ذلك لا إلي، وليس بضائري ما قد أتوه إذا ما الله أصلح ما لدي. أعود، أنا قرأت هذه الكتب حتى أكون على بصيرة في الدين، ولا أستنقص مسلما إذا تكلم، لأن الإنسان إذا كثر علمه قل إنكاره، إذا كثر علمه قل إنكاره. هذه قاعدة مهمة جدا في من يتصدر للناس. طب كيف إحنا ندرس أشياء شاخت؟ فليش يكون عندنا مناهج علمية أو معاهد علمية تدرس مناهج أنت تتوقع أنها شاخت وما عادت أنت إذا كنت تريد أن تنشئ إماما هو لابد أن يطلع عليها، لا يلزم أن يأخذ بها كلها، لكن على الأقل يكون مصاحبا، يعرف شيء في الشرع. كيف الوصول إلى أن تصبح إماما في الشيء؟ كيف تصبح شاعرا؟ حتى تقرأ كتب الشعراء، حتى 24 ساعة تردد الشعر وتعرف المعاني تصبح شاعرا. لكن هل يعقل أن إنسان لم يقرأ المتنبي ولا للبارودي ولا لأحد ثم أصبح شاعرا؟ محال، محال جدا، محال. ولذلك أن تراهم يعني أسأل الله العافية يعني البارودي كمجدد الآن قرأ لحاكى الكبار، حفظ أشعارهم، أي أحد منهم، أي واحد قرأت في سيرته تجده أنه كتاب لسان العرب معجم معروف كبير يعني جدا، كان شوقي يدمن النظر فيه ليل نهار، فضلا عن حفظه لشعر الأولين حتى يصبح شاعر. فكيف لو أنشئ إماما لم يطلع أصلا على أقوال الأئمة وعلى الأحاديث وعلى المدارس السابقة كلها لا يعرفها، كيف يصبح إماما في الشعر؟ إنما هو يقرأ ويصاحبها حتى تصبح جزءا من نسيجه الثقافي، ثم بعد ذلك يتكلم في دين الله. هل تعتقد أصلا أن أهل أنه نطلع بمذهب جديد؟ ما أعفيني من الإجابة. طيب ما بعرفك من الإجابة. إذا خلينا هذا على جنب، ما بعرفك من إجابة وش اللي وجدته أوجه الاختلاف بين المذاهب اللي انت قريتها كلها، وين تكمن أبرز الاختلافات؟ أحيانا في إثبات الحديث، وهذا في قضية الأحناف مع غيرهم. أن أبا حنيفة
يعني لم يكن يقبل أي حديث. والذين يظلمونه الآن ماذا يقولون؟ وهذا جهل. يقولون هذا الحديث في الصحيحين، كيف رده أبو حنيفة؟ هم لا يعلمون أو يعلمون أن الصحيحين وجد بعد أبي حنيفة، كيف سينظر فيهما؟ واضح؟ يعني أبو حنيفة متقدم، وفاته توفي عام 150، والشيخان لم يولدا في ذلك الوقت، الجليلين العظيمين أبو البخاري ومسلم لم يولدا 150، لم يكن هناك بخاري ولا مسلم، غير موجودين، فباب أولى لا يوجد كتابهما، لا صحيح البخاري ولا صحيح مسلم. هذا النقاط الأول في الاختلاف. هذا النقطة الأولى. الفهم، تمسك أحمد بالآثار جدا. الشافعي يعمل العقل، حاول أن يجمع ما بين مدرسة الرأي التي يمثلها أهل العراق، مدرسة الحديث التي رأسها مالك. عظم مالك عمل أهل المدينة، اتخذه حجة بينه وبين الله، ولم يصنع هذا الأئمة الثلاثة، يعني لم يقبلوا بعمل أهل المدينة. شيخنا الشيخ عطية رحمة الله عليه، العالم المصري السعودي الجليل، أصله من مصر وسعودي جنسيا، ودرس على يد الشيخ حمد الأمين، كتب كتاب في قضية عمل أهل المدينة، وله كتاب قيم واختلافه مع بقية العلماء، والكتاب نير يعني موجود مطبوع في رسائل الشيخ. هذه أبرز ما يمكن أن يقال عنها. مذهب جابر بن زيد الإباضية في أمور عقدية يختلفون فيها عن جمهرة أهل السنة. تعريف أهل السنة عند أهل السنة مختلف فيه، بعضهم يرى أن الأشاعرة خارج كونهم من أهل السنة. نقل عن السفاريني وغيره أنه قسمهم 3 أقسام: الأثرية مذهبهم الإمام أحمد بن حنبل، والماتردية أبي منصور، والأشعرية أبو الحسن الأشعري، ويرى أن هؤلاء الثلاثة كلهم يشكلون أهل السنة والجماعة. أكثر علمائنا في هذه البلاد لا يرون هذا، إنما يرون، كان الشيخ باز رحمة الله عليه مثالا في الورع والأدب يعني يقول هم من أهل السنة بمقدار ما وافقوا فيه أهل السنة. هي كلمة لطيفة تنم على الشيخ معروف رحمة الله عليه بالعلم والورع يعني، وقليل في الناس مثله. المقصود أنا لا أريد أن أتجنب أن أكون حكما، يعني هذه نقطة أساسية في حديثي معك. أنا لست حكما، أنا أعرض الأمور. طيب ليش تتوقع أنه أو ليش الناس تتخوف من فكرة تجديد الخطاب أو تجديد الدين؟ هذا حاصل. هم أحيانا الذين لا يريدون التجديد أشعروا الناس أن هؤلاء يريدون أن بين قوسين يميعوا الدين، فأصبح عامة المسلمين ينظرون إلى هذا الذي يجدد على أنه كأنه بحسب ما لقنوا يريد إضاعة دينه. ولهذا الذي يتصدر للتجديد أعانه الله. هو هل سيواجه هؤلاء العلماء الحرس القديم على هذا القول، أم هؤلاء العامة الذين لا يستطيع أن أحد يخالفهم؟ مخالفة العامة مكلفة إلى أبعد درجة. ذلك قيل سنة البلد وسلامة الولد، يعني الإنسان العاقل لا يخالف العامة ما أمكن. إذا النبي عليه الصلاة والسلام يقول لعائشة: لولا أن قومك حديث عهد بكفر لهدمت الكعبة. فالنبي عليه الصلاة والسلام يعني وضع حسبانا لهؤلاء، فكيف بمن دونه؟ يعني كلنا دونه. طيب كيف نعرف أن هذا تجديد وليس تمييع؟ الحق له أمارات وله براهين، له سواطع، قائله إقناعه العلمي، الحجج التي يأتي بها. لكن المهم أنت لا تقول له يعني كمجدد، لا تقول له على هيئة مسائل متفرقة، يعني حاول أن تبني قواعد. وأنا يعني لا أدري صواب أن أقوله لا أقوله، يعني يشهد الله قاعد الآن أبني قواعد في قضية التجديد بحيث يبنى عليها الحكم، قواعد يعني ما أرى أن السابقين يعني ما أقول قصروا فيه، يعني لم يوفوا حقه لأنهم شغلوا بغيره. فأحاول قدر الإمكان أن أعرف مكامن هذا الأمر وماكث أبني فيها، لكني لم أخرجها لأحد من الناس. وقلت مثل هذا يحتاج إلى إذن السلطان. ليش تعتقد أنه يحتاج إلى إذن السلطان؟ هذا القرآن يقول كذا. كيف يقول؟ القرآن يأمر بالاجتماع والألفة والاعتصام
والعلم إذا قيل في الشأن العام مجازفة دون الرجوع للسلطان سيحدث في الناس انقساما. فينبغي لمن يتصدر للشأن العام والأمور العظيمة والأمور الجليلة أن يكون على بينة من أمره بإذن من السلطان. السلطان يقدر هل هذا القول سيحدث خيرا أو لا يحدث خيرا، هل من المصلحة أن يقوله فرد أو أن تقوله مؤسسة دينية أو مدرسة علمية، أو هذا يرجع للسلطان، هو أعلم بحكم ما يصل إليه بصلاح الناس. طب وش علاقة السلطان بالعالم؟ يجب أن يعضد كل منهم الآخر. أصل إبقاء هيبة السلطان في القلوب مهمة العالم لا بد، وحفظ مكانة العالم عند الناس مهمة السلطان. وإذا اتفق نجم عن ذلك خير كثير يعني. وقد كان السلف رحمة الله عليهم يعني في زمن الراشدين أبي بكر وعمر كان الناس كلهم يعني يعظمون ولي الأمر ويجعلون له المقام الذي الرفيع في الأمة حتى لا تذهب هيبته من القلوب. لأن أول ما ظهرت المعارضة إن صح التعبير المعنفة التي قادها الثوار ضد أمير المؤمنين عثمان رضي الله عنه وأرضاه كان جهلا منهم يعني إسقاط هيبته من قلوب الناس، نسأل الله العافية، فباعوا باللعنة يعني في الدنيا والآخرة. طيب، في واحدة من التغريدات كنت تقول أن الأمة أحوج ما تكون لإعادة النظر في قراءة تراثها. نعم. فكما ننهى عن تقديس الذوات لابد من النهي عن تقديس أقوال الرجال. من المشكلة اللي تشوفها اليوم في التعامل مع التراث؟ في تعظيم أكثر من اللازم لأنه قديم، والقديم دائما في كل الثقافات يعني يأخذ شيئا من القداسة، حتى في عالم الأدب. يعني لما ظهر شعر المولدين بشار من بعده مثال في الأدب، يعني كانوا ينظرون إلى السابقين إلى جرير والفرزدق والأخطل وامرئ القيس والنابغة إلى أنهم شيء لا يجارى، ثم ظهر من هم مثل هؤلاء وأفضل كالمتنبي والبحتري وأبي تمام وغيرهم يعني فهذا أمر يعني قديم في الناس، قضية تعظيم التراث، وهذا حاصل يعني موجود في الأمة عموما، يعني تعظيم التراث أكثر من اللازم، أكثر من اللازم. مثال كتاب الزاد، كتاب فقهي حنبلي مختصر على قول واحد في المذهب، كم مرة شرح؟ ما الذي يحصل الآن علميا؟ يأتي صالح عواد يشرح الزاد 2 3 4 5 6 يموت، كلنا للموت. يأتي أبرز طلابه يجلس في الكرسي، ماذا يفعل؟ يشرح الزاد. يجلس 6 7 سنوات يموت، يأتي ماذا يشرح الزاد. هذا تعظيم يعني أنا أعتقد أنه يعني طبع الشرح مثلا يكتفى به الآن، يعني حاول أن تنشئ جيلا يعني مهمته علميا أكبر من شرح الزاد. أنا أعرف أن الكلام هذا قاسي وقد لا يقبله كثير من طلبة العلم وقد لا يقبله حتى أجلاء العلماء، لكن أنا ما جلست هنا لأرضي أحدا من الخلق مع حرصي على أن لا أتخاصم معهم، لكن مصلحة الإسلام العليا يجب أن تقدم على أي مصلحة. طيب، إذا ودي الحين نرجع لموضوع اللغة والأدب، فأنت ذكرت قبل شوي، ودي أروح إلى يعني أهمية يعني اليوم فهم اللغة هو جذر أساسي في فهم القرآن والانعكاس على فهم الدين. فكيف يؤثر يعني كيف نتج اللبس اللغوي بين العلماء في اختلافهم في فهم الدين؟ السؤال ترى غير واضح، لكن العلوم الآلة والعلوم المساعدة مهمة جدا في قضية فهم اللغة. ولما يكون العالم مطلع إلى حد التضلع من شعر العرب وأساليبها في الكلام، فرق ما بين المعاني وما بين الأسلوب في الكلام. الأسلوب في الكلام أهم من فهم معاني المفردات، أهم من معاني، لأن المفردة لها عدة معاني، لكن أسلوب العرب في كلامه هو الذي يفهم منه ما هو المقصود. مثلا عندما يقول النبي صلى الله عليه وسلم، ذكر قضية القتل، لا يزال المرء
في فسحة من دينه ما لم يصب دما حراما. المراد من الأسلوب تغليظ إصابة الدم الحرام، ليس المقصود افعل ما تشاء فقط لا تصب دم حرام. واضح؟ لو تأخذها كمفردات ستصل المفهوم الأول، لكن لما تأخذها كأسلوب ستصل إلى هذا. لابد من فهم أسلوب العرب في كلام. العرب لا أسلوب في الكلام. الاطلاع على شعر المعلقات بالذات، لأنه قبل القرآن ستعرف أسلوب القرآن، لكن أحيانا يأتيك أحد يحتج عليك مثلا بقول المتنبي أو قال بتمام في أسلوب. هذا ليس أسلوب عرب، هذا أسلوب هو محاكي للقرآن. ليس القرآن أنزل على هذا الأسلوب. واضح الآن؟ إن أنزلناه قرآنا عربيا يعني على أسلوب العرب في كلامها. يعني مثلا الله عز وجل يقول الرحمن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان إلى أن قال فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان. هذا الكلام قد يأتي إنسان يقول لما التكرار؟ تجيب هذا أسلوب العرب في كلامها. أين أسلوب العرب في كلامها؟ لا تأتيني بالمتنبي الذي هو يحاكي القرآن، يأتيني بشخص قبل القرآن حتى أقول لك أن القرآن أراد أن يوافق أسلوب عربي قديم موجود. يقول صح الحارث بن عباد يقول قرب مربط النعامة مني لقحت حرب وائل عن حيالي. قرب مربط النعامة مني إن قتل الشاب كذا بالنعل عالي غالي كلها قرب مربط النعامة مني. هو أسلوب العرب. مهل الربيعة يقول على أن ليس عدلا من كليب إذا كذا وكذا على أن ليس عدلا من كليب ويأتي ب6 7 أبيات يردد فيها هذه الكلمة ويأتي به. هذا أسلوب العرب في كلامها. إذن القرآن أتى بأسلوب العرب في كلامها. واضح الآن؟ من هذه الطريقة لو وجد يعني علماء، ذلك أنا قلت يعني لابد من العلوم المساعدة، لكن أنت تعجب توجد كلية قرآن مثلا تدرس القرآن تفسير القرآن وليس فيها مادة البلاغة. الطلاب لا يدرسون البيان والمعاني والبديع التي أركان علوم البلاغة الثلاثة، لا يدرسونها. أنا كيف سأنشئ طالبا قادرا على التفسير وهو لم يدرس البلاغة؟ ترى هذا عقليا لا يمكن، محال. أن تقول لي حافظ، نعم تأتي له ابن كثير والطبري والبغوي ويحفظ أقوالهم، نعم يوجد. هذه أصلا ما تحتاج علم. يعني أنا لا أريد أن يعني أصادم أحدا، لكن أتي بطالب في المرحلة المتوسطة خالي الذهن، ما الله أعطاه في الرياضة ولا الله أعطاه في شيء، وقل له هذه قول ابن كثير وقول كذا وقول كذا وقول، يحفظها ويأتيك يسردها سردا. لكن هل يصبح هذا إماما يفسر القرآن؟ هو حافظ للتفسير. كونه حافظ للتفسير هذه كل كلام الذي قاله الطالب هذا موجود في الكتب ليس جديدا. لكن أنا أريد شخصا عندما تأتي النازلة يعرف كيف يفسر القرآن. واضح الآن جدا. يعني هذا الذي يريد أن نصل به إلى الأمة. لكن أن لا يدرس علم البلاغة ولا البيان ولا المعاني ولا البديع ثم تقول له أنت طالب خريج كلية القرآن تفسر القرآن، بصراحة لا تدري كيف تعلق على موضوع كهذا. طبعا بعضهم ماذا اللي منعه؟ يقول البلاغيون يقولون بالمجاز، وهو ينكر المجاز في القرآن. ما الحل؟ ما ندرس البلاغة. هل هذا حل؟ كان المجاز في القرآن مسألة مختلف فيها، هل يوجد في القرآن مجاز أو لا يوجد؟ قال أفذاذ من العلماء لا يوجد في القرآن مجاز، وقال أفذاذ من العلماء يوجد في القرآن مجاز. والمجاز هو جزء، لا يعني جزء من العلم البلاغة، ليس كلها مجازا. فما الذي يمنعك من تدريس البلاغة؟ لكن بس هذه البلاغة مثال. بس أنا أتكلم كيف تنشئ عالما. فضربت مثالين في الفقه والتفسير. في الفقه أنهم يكررون شرحا واحدا، وفي التفسير ذكرت لك أنهم يأتون إلى جناح طائر لمن يريد أن يحلق في علم التفسير فيقصونه ثم يقولون له طر، يطير إلى أين؟ يذهب إلى أين؟ مقصوص جناح، ما يمكن يصير عالم تفسير. هذا ينطبق على كل الأدب بالكامل، يعني فهم الأدب يساعدك على فهم تفسير القرآن يقينا. بدون فهم الأدب
يكون صعب جدا انك صعب تفهم جداً. القرآن وتفسره. نعم. وهذا حاصل في اغلب الجامعات وكل الجامعات. اين حاصل؟ لست مكلفا بالبحث عنه، لكن لو وجد فهو نقص حتى يعني تبرأ الذمة. طيب هذا بالنسبة للأدب. ماذا عن اليوم يعني بقية العلوم سواء التطبيقية ولا التجريبية، الفيزياء كلها، يعني ما مدى إدراكنا لهذه المعارف؟ الإنسان كان مدركا لبعضها كان أقدر على فهم كلام الله قطعا. هي تحل إشكالات كثيرة، لكن أستطيع أن نضرب لك الآن أمثلة لكنها موجودة يعني. بس ما مدى أهميتها؟ أنه ليست بدرجة الأولى، لأن القرآن في النهاية هو كلام مقروء. وهل إقلالنا للمعرفة اليوم وإهمالنا، يعني اليوم العالم العربي بالكامل نقدر نتفق أنه نحن متأخرين في العلوم التطبيقية والعلوم التجريبية. هل أثر على فهمنا للدين؟ أثر على المجتمع؟ أثر كثيرا، لأن نحن أحيانا نريد أن نجعل الناس كلهم علماء فقه وعلماء شريعة، وهذا مضر جدا بالأمة، لأن تبقى جوانب حياة لابد للناس أن يعني يحافظوا على أن البلد لا يحتاجها من غيرهم. فانصراف الناس إلى وجهة واحدة لن يكون، فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة تفقهون في الدين. ليس كلهم، ليس من المعقول. والصحابة رضوان الله عليهم وهم أكمل جيل وأمثل رعيل لم يكن كلهم علماء شريعة، مع أنهم كانوا في كل واحد منهم قد فتح الله له في باب معين يعني. طيب الحين أنا ودي أجي للشعر، والشعر يعني شيء مقرب إلى قلب صالح عواد. نعم. الحين أنت تفرق ما بين الشعر اللي يركز على عالم الأجساد والشعر اللي يركز على الأرواح، تعرف الفرق بينهم أصلا؟ تتكلم في الغزل. الغزل له قسمان قسمها الناس من قبل، يسمونه غزل عذري وغزل آخر. الغزل العذري يكون الشاعر متعلق بامرأة واحدة بعينها، كما عرف كثير بعزة وقيس بليلى وجميل ببثينة. وأما الآخر فالشاعر ليس له امرأة بعينها، وإنما كل امرأة حسناء يتشبب بها، وأفضل يعني زعيم هذا الباب هو عمر بن أبي ربيعة. أي المراحل الشعرية أقرب إلى قلبك وتحب تقرأ فيها أكثر؟ أنا أحب عالم الأرواح كثيرا، لكنني يعني لا يوجد شيء يعني الحمد لله يعني كثرة المحفوظ يجعل الإنسان يتنقل بين أشياء كثيرة يعني. ساعدتني كثيرا حتى في إيصال ما أريد أن أوصله للناس. طيب بالنسبة للشعر، سواء الشعر جاهلي، شعر من جميع عصوره، جميع عصوره إلى يومنا هذا يعني. تقرأ اليوم إلى اليوم ما عاد في باقي أحد يعني يؤتم به في هذا السوداني، الشاعر السوداني محمد عبد الباقي. نعم، عبد الباري. هذا شاعر بمعنى الكلمة الحق، هذا شاعر. قد يعني لا أظلم غيره وقد يوجد، لكن هذا شاعر بمعنى الكلمة. تقرأ اليوم قبل أجي اليوم ودي أعرف حتى رأيك في الشعر النبطي، بس ودي أرجع لأحمد شوقي والمتنبي. يعني أنت قلت أن أحمد شوقي أفضل من المتنبي، ما أدري كيف قلت كذا يعني وليش قلت كذا. ترى الذين يعني خالفوني والله لم يقرأوا شيئا لشوقي غالبهم يعني، لكن هو نشأ في يعني شوف، المتنبي في القرن الخامس وشوقي في العصر الحديث، بينهما حوالي 8 قرون أو 9 قرون. ماذا الذي حصل؟ طبيعي أن الدراسات السابقة كلها حول المتنبي، بحكم أنه كان موجودا في زمن المتنبي. كان الشعر شاغل يعني هو الشاغل للناس، فالناس كلها تتكلم عن المتنبي لأنه لا يوجد شيء أصلا يشغل الناس به مثل الشعر. أما شوقي ظهر في زمن الآن الناس مشغولة بأشياء أخرى غير الشعر. المتنبي الآن لو ظهر لن يشغل الناس به كما شغلوا في زمنه، لأن الشعر كان هو وقته، هو حالة الناس يعني. واضح الآن يعني اهتمام المجتمع في الشعر آنذاك ليس كاهتمامه الآن، وذلك ظلم شوقي. لكن أنا حفظت للمتنبي وقرأت ديوانه وشروحه، خاصة شرح البرقوقي، وقرأت ديوان شوقي
يعني صحيح إني لا أحفظ شعرهم كلهم محال، لكن أحفظ يعني يعني. وش اللي وجدته عند شوقي ما وجدته عند المتنبي؟ شوقي يحسن الكلام، يحسن القول في جميع أغراض الشعر بخلاف المتنبي. نعم. هما اجتمعا في أنهما أعطيا ما يعرف أن البيت يجري مجرى المثل، وهذا أكبر الدلالة على علو كعب الشاعر إذا أصبح يقول البيت والبيت يجري مجرى المثل. مثلا المتنبي يقول: ما كل ما يتمنى المرء يدركه، تجري الرياح وما لا تشتهي السفن. عجائز يحفظون هذا البيت. لماذا؟ لأنه جرى مجرى المثل. هو من قصيدة نونية: بما التعلل لا أهل ولا وطن ولا نديم ولا كأس ولا سكن، أريد من زمن ذا أن يبلغني ما ليس يبلغه من نفسه الزمن، إلى أن قال هذا البيت. البيت هذا جرى مجرى المثل. قال: أنا الغريق فما خوفي من البلل، جرى مجرى المثل. واضح؟ قالوا: من نكد الدنيا على الحر أن يرى عدوا له ما من صداقته بد، جرى مجرى المثل، وغير متكلف. هذه القضية نفسها موجودة في شوقي. يقول أحمد حسن الزيات أن شوقي عوض الله به الأمة 10 قرون، 10 قرون عوضها الله بشوقي. هذا الموجود في شوقي كما هو موجود عند المتنبي. دقات قلب المرء قائلة له إن الحياة دقائق وثواني، قم للمعلم وفه التبجيل، كاد المعلم أن يكون رسولا، قف دون رأيك في الحياة مجاهدا، إن الحياة عقيدة وجهاد. نفس الموجود. الفرق بينهما فهم المتنبي من الدنيا القسوة، أن السنة العظيمة فيها القسوة. لذلك قال: رماني الدهر بالأرزاء حتى فؤادي في غشاء من نبالي، فكنت إذا أصابتني سهام تكسرت النصال على النصال. هذا غير موجود عند شوقي. إن شوقي فتحت له الدنيا منذ أن ظهر إلى أن مات. قل لي ما الذي اجتمع عليه العرب؟ لا يوجد إلا شيء واحد: إمرة الشوق، الشعر لشوقي. الشيء الوحيد الذي اجتمع عليه العرب إمرة في العصر الحديث، إمرة الشعر لشوقي. غير ذلك لم يجتمع العرب على شيء. ما اجتمع العرب على شيء، نتكلم أدبيا ومعرفيا، ما اجتمعوا على شيء. مع ذلك حافظ وهو الند الأول له قال: أمير القوافي قد أتيت مبايعا، وهذه وفود الشرق قد بايعت معي. وأصبح يكتب في جميع دول العالم العربي عند التعريف به: أحمد شوقي أمير الشعراء. وله أبيات طبعا إسلاميا حمل قضايا الأمة بخلاف المتنبي في زمانه. المتنبي كان يحمل هم نفسه، هم نفسي وليته نجا. مدح سيف الدولة وقلت لا يحسن، ليس عنده ذكاء اجتماعي. يعني أصعب أحوالك أن تطلب ما ليس لك. لا يوجد عاقل يطلب ما ليس له. أنت ترى سيف الدولة اسمه سيف الدولة، بني حمدان هو تغلبي، وأنه حارب وجاهد، كان شيعي المذهب، وأسس دولة الحمدانيين في حلب، هي شبه مستقلة عن العباسيين، شبه مستقلة عن العباسيين، من الدويلات التي ظهرت من العباسية كثيرة. ثم تطلب منه ما يمكن يطلبه أحد، يعني أعطاك ثم ما زال، مع أنه كان يحب سيف، يعني كان المتنبي يحب سيف الدولة. القضية أنا لا أحد، يعني لا يوجد أحد يستحق مني أن أشغل به بحق، يعني زي كذا. يعني أنا أكرمني الله بأن أشغل بالقرآن، ومهما قرأت عن أحد من شاعر أو حاكم أو عالم أو أي أحد أشغل به إلى درجة معينة وأقف. أبى الله أن يعظم تعظيما مطلقا إلا هو. وهذه يعني لا بد أن يحفظها المسلم في قلبه. أبى الله أن يعظم أحد تعظيما مطلقا إلا هو. هذه يعني ندرسهم نقرأهم، لكن لا نكلف أنفسنا بأكثر من ذلك. ما في شك. لكن ودي أعرف، طيب وش اللي خلى المتنبي حاضر في الذهن الجمعي الأدبي عند العرب كله؟ شعره قوي، لكن هو ليس بالضرورة يعني أنه نقول أن شوقي أفضل، أنه ليس بشاعر. نحن نعلم أن المتنبي من أفضل شعراء العربية، لكن شوقي أفضل من المتنبي فقط، لكن ليس يعني إلى هذه الدرجة. يعني ليس المتنبي لا، المتنبي شاعر، لكنه لما دخل في باب الحكمة بقي في أذهان الناس تريد من، يعني يقول بعض النقاد إن الكل من المتنبي وشوقي عاصر الكبار وعاصر الدهماء.
فعرف طبائع الناس. والمتنبي لم يعمر كما عمر شوقي، يعني مات 50، شوقي أكثر، لكن لكل منهما قدرته الشعرية. ولكن المتنبي يعني له محبوه، وأحيانا بعض الناس لما يعني يجد نفسه في شخص يعظمه، هذه كذلك. يعني وش تتوقع أنه الناس وجدوا نفسهم في المتنبي؟ أنه لم يحقق مقصوده. فهو يتعذر بالمتنبي، والمتنبي فيه أنفة كاذبة، ولكن هو يعني يقولها، والناس يعني يحبونها طبعا. طيب وليش ما اشتهر برضو؟ يعني المتنبي دائما يأخذ عنه أنه الشاعر العظيم، بس أتذكر يوم شفت مقطعك برضو مع ياسر العمر، فإنه أغلب الحكم اللي ذكرها في أنها مسروقة. نعم. وفي كتاب اسمه النقد الأدبي لمحمد مندور، صار الدكتوراه رحمة الله عليه، وفيها الرسالة الحاتمية كلها بيّنت المعاني، أي من أين سرقها المتنبي، موجودة أصلا مكتوبة ومحفوظة يعني. وهذا شيء يعني موجود. وقضية اللفظ والمعنى وقول الجاحظ والمعاني مطروحة في الطريق قضية أدبية خاصة يعني. من الشعراء المعاصرين تحب تقرأ لهم؟ الآن قل يعني اهتمامي بقضية قراءة الشعر كثيرا، لكن كما قلت حاليا الذي يظهر لي، الذي يعني يدور في خلدي، محمد عبد الباري. بعضهم أصحاب قصائد أحادية، يعني ما فيه النفس الشعري الذي عند شوقي. موجود يعني بعض الشعراء بدون تسمية معاصرين، لكنهم يعني له أبيات بيت بيتين ثلاثة ملفتة فقط، لكن لا يوجد نفس للشعر يعني. من يستطيع أن يقول مثل شوقي ويبقى على القوة؟ قليل جدا جدا. طيب إيش رأيك في الشعر النبطي؟ حسن من حيث الإجمال، والله بعضه يعني الذي يعني يجعلني أعافه طريقة قوله. يعني أنا أخشى أن الإنسان إذا قاله كثيرا تذهب الفصحى من لسانه. هذه تراها مشكلة، يعني مشكلة كبرى، لأن الشعر النبطي له مفردات تنطق بالطريقة النبطية، وعندهم إهمال كبير لقضية الإعراب بلا شك، لا يعرفونها أصلا. ولو قدر أن مثلي حاكاهم وحفظ شعرهم لاضطربت كلمتي في المنابر وفي دروس العلمية، وهذا يضر بي كثيرا. يعني اللغة والدين هما أكبر ركنين باقيان على مدى الدهر للعرب، ولا ينبغي لعاقل أن يقترب منهما. تشوف أن الشعر النبطي تهديد للشعر الفصيح وللغة العربية؟ في تهديد. نطقه يعني أنت تعرف هذا، يعني زي كذا يعني كيف ينطقها الشاعر النبطي؟ يعني من سيفهمه غير من يعني أهل البادية؟ ما حد يفهم صراحة. يعني لا، يعني مثلا سعد بن جدلان تقدر، يعني أغلب الناس في السعودية يقدرون يفهمون شعره ويتعاطون معاه، وشعبيته واسعة يعني، صح؟ أكثر من شوقي. والعلة في الناس لا في الشوقي. طيب وش اللي يخسر نطق الشاعر سعد رحمة الله عليه للأبيات بشعر باللغة النبطية، يعني بلغة غير فصيحة صراحة. يعني الرجل أفضى إلى ربي، نسأل الله أن يغفر له ويرحمه ويسكنه عالي الجنان، ورجل فاضل مشهود له بالخير فيما نعلم، أنا لم أقابله، لكن طريقة إلقائه هو وغيره أنا لا أحبذها أبدا، يعني محال يعني. طيب وش اللي يخسر الإنسان بعدم تعاطيه مع الشعر كإجمال؟ وش اللي يخسر الإنسان بعدم تعاطيه قراءة للشعر؟ الشعر ديوان العرب، محال أن يكون الإنسان واسع الثقافة ضاربا جذوره فيها ولا يحفظ شعر. محال. ما كان للشعر هدف زمان واختلف. الشعر ديوان العرب زمان إلى اليوم. أصلا الآن ماذا سيقرأ الإنسان؟ سيقرأ القديم. قلت هو لم يبقى بشعراء بمعنى الكلمة يعني.
إيه بس تختلف اليوم، مثلا زمان كان في الشعر، اليوم تختلف. ممكن الرواية، ممكن الأفلام، ممكن. أنا أتكلم لما نقول إنسان واسع الثقافة لابد أن يكون على اطلاع بالأشياء القديمة، وهذه مخلدة في الشعر. ما يستطيع يعني يستشهد ولا أن يقوم مقامه ما لم. إذا النبي عليه الصلاة والسلام لما دخل مكة قال لمن حوله: ماذا قال حسان في هذا؟ الشعر ديوان العرب. حتى فهم الأشياء حولنا، أنا أتعجب ممن لا يحفظ الشعر كيف يفهم بعض الأشياء حوله، يعني تعجب. وكنا كندمان جذيمة حقبة من الدهر حتى قيل لن يتصدع، فلما تفارقنا كأني ومالكا لطول اجتماع لم نبت ليلة معا. هذا لما يدرسها الإنسان ويعرف مالك بن نويرة ومتيم بن نويرة كيف مات وكيف قتل وما حصل، مالك بن نويرة كيف قتل وما حصل، وقصة أخيه مع أبي بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه. هذا عالم ثقافي كامل. التناص التاريخي في الشعر العربي هو الذي أبقاه. لما تقرأ الكتب متى تتوقف تقول إن الكتاب هذا غير مفيد، ولا أن تكمل على أي حال؟ لا لست ملتزما بإكمال كتاب. أخذ منه بغيتي. لا يوجد وقت أن تقرأ الكتاب كله، لست ملزما بقراءة الكتاب. ليس قرآنا أجر عليه، يعني هذه نقطة أساسية. بس كيف تقدر تعرف أنك أنت أخذت بغيتك؟ أنا أعرف ممارسة. أنا الكتاب أعرف ما فيه، أقرأ الفهرس، أقرأ المقدمة عاجلا، يظهر لي ما أريد، أقلبه، أصبحت دربة. وش تعني لك مكتبتك؟ هي ملجأ. تأخذ وقت فيها كثير؟ أخذ فيها وقت بس أقل طبعا الآن، لكني أصبحت كمراجع. كم كانت بالعادة تأخذ منك؟ ما يعني حاليا تعرف أنا الآن يعني متقاعد. ترى أنك تزيد أجلس في المكتبة كثير. نعم، لكني يعني على هيئة أبحاث غير مكتوبة، تظهر في ذهني المسألة، أذهب إلى مراجعها، أقرأ فيها، ثم أخرج عن هذا العالم بقراءة أدبية. هكذا أروع عن نفسي يعني. هل فيه طريقة معينة أنك تأخذ ملاحظات أو تدون بعض الأشياء عشان تستذكرها؟ الطريقة التي عندي أكتب أرقام الصفحات، يعني صفحة كذا أكتبها في الأول، جيت مرت على معلومة أكتب الصفحة. فغالبا لما نرجع للكتاب أفتح المقدمة، يعني الغلاف الأيمن، أجد فيه أرقام صفحات. أحيانا أطلب من يعمل معي تصويرها وأجعلها في ملف مكتب. مثلا أكتب هذا الملف أدبي، الملف هذا تاريخي، الملف هذا مسائل في الحديث، الملف هذا مسائل في الفقه. تصبح الملفات جيدة. في مدونة كبيرة، يعني كتاب كذا كبير من الذي التي تأتي أشبه بالسجلات، هذه أكتب فيها الأشياء التي أرى أنها يعني أشبه بالنوادر، فأكتبها وأكتب اسم الكتاب. ثم هذا الكتاب بعد أسبوعين السجل ذا أعيد قراءته، ففيه فوائد من جميع الكتب التي مررت بها يعني. جربت تقرأ إلكتروني، كتب إلكترونية ورقية فقط؟ ما أتت معي، حاولت ولكن لم تجدي يعني. إيش اللي ما عجبك فيها؟ ليس يعني لم أرتاح لها، يعني سبحان الله ريحة الورق لها دور. طيب الإنترنت، الشبكات الاجتماعية تأخذ وقتك ولا؟ قليلا. أنا على مشارف 60 و60 معترك المنايا، فلو أذهبها الإنسان في قضايا تتبع الخلق وأخبارهم كذا لضاع. لكن يحاول قدر الإمكان يفهم ما حوله سريعا، يكتفي بهذا يعني. وش أكثر الشبكات، وين وقتك يضيع على الإنترنت؟ تويتر، واتساب؟ لا الواتس هذا تواصلي بين الناس، وفتحته مؤخرا وليتني مفتوح. متعب يعني، متعب جدا، لأن طلبات الناس لا تنتهي. صحيح، العامة لا تنتهي طلباتهم يعني، وعاننا الله يعني. والكل يتوقع أنك متصل. أي. والكل يتوقع مني أشياء لا أقدر عليها يعني، هذه مشكلة كبرى، لكن يفرج الله هم يهمه. آمين يا رب. الله يعطيك العافية. آمين. أكرمتنا بهذه الزيارة. أنتم كذلك، الله يرفع قدرك. وشكرا جزيلا. وعذرا إذا
يعني كان خطأ من القول أو شيئا من ذلك، لكن أسأل الله عز وجل لنا ولك التوفيق وأن ييسر أمرنا ويشرح صدورنا ويكفينا شر أنفسنا وشر الشيطان وشركه يا رب. الله يعطيك العافية. حياك الله. شكرا لك. شكرا لكم. شكرا لحسن الغامدي في إعداد الحلقة، ساعد أيمن الحمادي وعمر العمران، والتصوير ياسر الغانم، الهندسة الصوتية محمد الحسن، والتحرير عدي عيسى، وفي الإنتاج أصيل بافرط. هذا فنجان أحد منتجات شركة 8 للنشر والتوزيع، ننشر كل الإنتاج بحب من مدينة الرياض. الأسبوع المقبل ألقاكم. إذا فيه إضافات أسئلة شيخ فيصل. بس عندي سؤال في التفسير. لك طريقة معينة واهتمام في التفسير، أتوقع أنك لا تكتبه وإنما تلقيه فقط. توقع ماذا؟ أنك لا تكتبه كتابة، لا تنوي أن تكتب التفسير في كتاب. نعم نعم. أنا أقول القرآن قراءة تلاوة يعني. النبي صلى الله عليه وسلم أخذه مشافهة، فالتفسير جماله في أن يكون مشافهة، يعني يسمعك الناس وأنت تفسر، لا أن يقرأوا كتابتك. وأحيانا إيصال المعلومة وأنت تتكلم أفضل من إيصالها مكتوبة. إنه لغة العيون لها دور، لغة الجسد عموما لها دور، إيضاحك للأمر ما استطيع أن تكتبه كتابة هذا. بس حفظه بالكتابة ولا؟ أي، لكني لم أكتبه. هو يوجد لي كتاب واحد في السوق، كتاب واحد في السوق وجدته أمس في مكتبة جرير، اسمه الرياض النظرة في السيرة العاطرة. يعني يشهد الله أن هذا الكلام قلته ارتجالا قبل 20 سنة في مسجد في جدة ولم أراجعه، ولذلك قلت لك أن حافظ على لغة الفصحى، كتب كما قلته ولم يغير فيه حرف، وخرج مكتوبا دون أن يحتاج إلى مراجعة من أحد، لا مني ولا من غيري. مع أنني ولله الحمد والمنة المتن الذي كان يقرأ علي والله أول مرة أعرف المتن، فكان يقرأ علي المتن وأنا أشرح سيرته صلى الله عليه وسلم، وهذا قبل أكثر من 20 سنة أكثر.